الهدف الأول للنادي الأهلي بداية الكورة كانت مع حسين الشحات، عمل تمريرة لعلي معلول. بعد التمريرة ديت هنلاحظ إن إمام عاشور بدأ يعمل سكان وياخد باله إن في مساحة بين الخطين، اللي هو خط الظهر للنادي الإسماعيلي وخط الوسط. وفي اللحظة ديت برضو بدأ حسين الشحات في الجري ومهاجمة المساحة ديت. طبعا الكرة اتلعبت من علي معلول لإمام عاشور وعملها بالكعب زي ما احنا شفنا في المساحة الفاضية ديت. طبعا كان حسين الشحات متجه وبيهاجم المساحة نفسها، وبدأ يستلم الكرة وقدر يخترق ويضرب تقريبا الخطين كامل، يعني حوالي 8 لعيبة، وقدر يوصل للمرمى ولعب الكرة طبعا في العارضة. وهنا بيرسي تاو قدر يستلم ويحرز الهدف. طبعا الموقف ده اكيد متدربين عليه، مش ارتجال من اللعيبه او شطاره منهم، ولكن هنا اختلاف الجوده في التنفيذ فرق، لان النادي الاسماعيلي قدر يعمل ال1 3 نفسها، ولكن طبعا باختلاف الجوده ما قدرش يسجل منها. الهدف الثاني هنا فيه حاجات كتير قوي غريبه، بقى هنا اللي هنتكلم فيه الاخطاء الكتيره اللي حصلت من لاعبي النادي الاسماعيلي. وهنا الكره استلمها في نص الملعب تقريبا اللاعب كوكا، وفي اللحظه ديت بدا عبد السميع ان هو يهاجم او يغلق زوايا التمرير اللي هي خلفه للاعب موديست. في اللحظه ديت هنبص على تمركز لاعبي النادي الاسماعيلي، هنلاقي ان اياد ومحمد هاشم ومحمد نصر باصين ناحيه حمدي النجاز. حمدي النجاز واقف وباصص للكوره للداخل. هنقول هنا ممكن تمركز او الوضعيه الجسديه لمحمد نصر في البدايه هنا غلط، يعني هو كده واقف في البدايه ديت غلط. اولا سايب مسافه ما بينه وما بين المهاجم، وفي اللحظه ديت يقدر يجري ويفلت منه. ثانيا واقف و يعني الوضعيه الجسديه ليه غلط لان الكوره وراه تعتبر. نيجي بقى نبص للصوره الثانيه، هنلاقي هنا ان لحظه خروج الكوره او قبل ما تخرج الكوره يعني يعتبر هي الكوره في رجله، بس هو اخذ وضعيه انه هيلعب. هنلاقي ان حسين الشحات ده اول تعليق طبعا، ان حسين الشحات هيجري في المساحه ديت وهيجري قطري. المشكله هنا لما نيجي نبص للموقف ده هنلاقي ان حمدي النجاز جري قطري، يعني موازي لنفس الخط اللي جري بيه حسين الشحات. المفروض طبعا في الموقف ده ان هو يقطع عليه، يعني زي ما واضح برضو امامنا في الصوره ديت ان انا هقطع عليه، فبالتالي حسين الشحات مش هيقدر يسبقني وهقدر اعطله ومش هتتحسب حاجه. دي اول غلطه في خط الظهر. هنلاقي ان محمد نصر في اللحظه ديت هو واقف، وبرضه يعني الكره خلاص هتخرج وهو واقف نفس الوضعيه بتاعته، وتقريبا واقف على قدميه الاثنين، يعني هو مش واخد وضع استعداد للجري. يمكن الوحيد اللي اخد وضع الاستعداد للجري لان الكرة ديت مكشوفه والمفروض ان هو يتراجع وخط الظهر يتراجع مع بعض، هو الوحيد محمد هاشم. هنيجي هنا بقى لما زومنا شويه على اللعب هنلاقي ان المفروض محمد نصر في الحاله ديت يعني يبقى مدرك ان محمد عبد السميع قافل زاويه التمرير على موديست. ولو بصينا هنا الكرة لسه ما خرجتش من كوكا، يبقى زاويه التمرير مقفوله على موديست. ففي حل من الاثنين، يا الكرة هتتلعب بين محمد هاشم ومحمد نصر، يا اما الكرة هتتلعب عاليه عشان تعدي محمد عبد السميع وبرضه هتتلعب في المساحه، يعني يمين او شمال الكرة دي هتتلعب في المساحه. هنا في الفريم ده هنلاقي فعلا الكرة خرجت بالفعل، وهنلاقي اياد برضه في نفس الموقف او باصص بره خارج اللعب خالص. محمد هاشم الوحيد اللي ابتدى ياخد خطوات، والخطوات دي قطريه عشان يقفل على حسين الشحات. وطبعا حمدي النجاز في نفس خطواته الموازيه لخطوات حسين الشحات، وطبعا حسين الشحات هيسبقه بمراحل. وهنلاقي محمد نصر برضه واقف نفس الوقفه بتاعته. يمكن محمد عبد السميع حاول يرفع رجله ان هو يشارك في الكوره، ولكن لو بصينا في الموقف ده مش هنلاقي غير لاعب واحد اللي بيشارك بفاعليه ان هو يوقف الهجمه ديت، وهو محمد هاشم. طبعا الكره اتلعبت في المساحه بسبب الاخطاء اللي اتكلمت عنها، وصل وقدر يحرز الهدف بكل سهوله. هنيجي للهدف الثالث، ودي بدايه الهدف الثالث. طبعا الكرة كانت مع الاسماعيلي في حيازة الاسماعيلي، وكانت مع محمد نصر بالاخص، ولعب تمريرة غريبة جدا وصلت لبيرسي تاو. هنا الاهلي ما قررش انه يهاجم، بل بدأ يدور الكرة ويرجع ويسحب لاعبي النادي الاسماعيلي. هنرجع في الاخر خالص بعد ما الكرة دارت ولفت رجعت في الموقف ده. الكرة اتلعبت للخارج وبدأ يهاجم المساحة ديت بعد ما سحب محمد نصر معاه. ده بالفعل حصل، لعب تمريرة والكرة اتلعبت قطرية وبدأ يهاجم
المساحه دي. طبعا الغريب برضو ان حمدي النجاز تحس ان عنده مشكله في الزوايا. انا هنا في الموقف ده الكوره دي يعني هتتلعب من العمق مش هتتلعب من بره، فطبيعي ان انا اقفل العمق. حتى لو انت قفلت العمق واتلعبت بره فانت هتقدر توقف اللعيب او هتقدر تواجه واحد على واحد. هنا محمد نصر ابتدى يعني بعد ما الكره اتلعبت ابتدى ان هو يقف، واخد قرار في اللحظه ديت انه خلاص ان هو مش هيكمل ورا الكوره، مع ان هو سبب الكوره من البدايه ان هي اتلعبت بالغلط. بيرسي تاو قدر يستحوذ عليها. هنا بقى الذكاء والدهاء من موديست المهاجم، وطبعا بيرسي تاو حاجه عجباني جدا ان هو بيكمل حتى يعني لو الكوره بعيده عنه. هي طبعا مش بعيده عنه، ولكن لو جينا قارنا بلاعبي النادي الاسماعيلي لما كان ياو بيستلم الكوره بنلاقي معظم اللعيبه ابتدت تقف، لان يعني يعتبر هيلعب لعب فردي. هنا موديست قدر ان هو يجري وسحب معاه اياد، وفي اللحظه دي بالظبط قدر ان هو يقف ويعطل نفسه عشان الكره تتلعب باك باص او باص يعني خلفي. وبالفعل الكره اتلعبت ولكن عدت موديست، وطبعا بيرستاو جاي مكمل وقدر يحط الكره في المرمى بكل سهوله.